هذا الأمر عجيب جدا، أن بعض الناس يقولون أننا لا نقلد من أحد أئمة الأربعة، بل نحقق مباشرة من القرآن والسنة. لكن هؤلاء الناس هم يقلدون بأنفسهم. مثلا عندما أنت سألت أي أحد: يا أخي هل أنت تقلد أم لا؟ هو يقول: لا أنا لا أقلد، بل أنا أحقق. الآن أنت تسأل: يا أخي عندما أنت تتلو كتاب الله تبارك وتعالى، تتلو القرآن الكريم، فتبدأ سورة الفاتحة، فكيف تقرأ؟ كيف تتلو؟ أنت تتلو الحمد لله رب العالمين، تقرأ الحمد بضم الدال. أنا أسأل: لماذا أنت تقرأ، لماذا تتلو الحمد بضم الدال؟ ما الذي جرك إلى قراءة بضم الدال؟ ولماذا لا تتلو الحمد بفتح الدال؟ وكذلك لماذا لا تتلو ولا تقرأ الحمد بكسر الدال؟ الآن ما جوابك؟ فتخيلوا، أنا أدعي وأقول لا يكون جوابه إلا هو يقول: هكذا أمرني أستاذي، أم يقول: هكذا أمرني أمي، أم يقول: هكذا أمرني أبي. فأنا أسأل: يا أخي في الله، ما بك أنت قلدت للأب أم للأم أم للأستاذ في قراءة القرآن؟ ولماذا لا تقلد في فهم القرآن لأحد من أئمة الأربعة؟ ويا للعجب، استمعوا، الآن عندنا أمران: أمر الأول قراءة القرآن، وأمر الثاني فهم القرآن. هؤلاء الناس الذين يقولون نحن نحقق، هم يقلدون في قراءة القرآن ولا يقلدون في فهم القرآن، وهذا كذلك أمر عجيب جدا. ويقلدون لمن؟ يقلد الأب، يقلد الأم، يقلد الأستاذ، ولا يقلد لأحد أئمة الأربعة الذين هم أعلم وأفقه وأقرأ من أبيه وأمه وأبيه وأستاذه. فلا بد للإنسان أن يختار التقليد ويترك التحقيق، وهذا يشهد عليه العقل والنقل والأدلة، وكذلك الفطرة السليمة. فنسأل الله تعالى أن يشرح صدورنا لفهم الدين، وأن يوفقنا لخدمة الدين.